السلام عليكم البنات، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ نتمنى دائما تكونوا في احسن الاحوال. اليوم غادي نقدم لكم واحد الطاجين ديال البصله والزبيب، تيجي معسل، تيجي معلك، تيجي لذيذ بزاف بزاف، ما غاديش تشبعوا منه، بطريقة جد سهلة. بقاو معايا باش تشوفوا الطريقة. اول حاجة تناخذ واحد ال bol، تندير واحد تقريبا شي 3 تويمات يكونوا هكا صغار، تنحكهم، تنزيد واحد نصف ملعقة صغيرة ديال الابزار، معلقه ديال سكينجبير، الملحة على حسب الذوق، ولكن تقريبا شي ملعقة صغيرة ما عمراش ممسوحة. عندنا الكركم او الخرقوم البلدي، تندير 2 معالق صغار، ندير واحد شوية ديال الماء باش نجمع هاد المكونات. هنا تناخذ الدجاج على حسب المستطاع، على حسب عدد الافراد، وتناخذ الطاجين تندير فيه تقريبا شي بصله هكا متوسطه مقطعه هكا صغيرة، وتناخذ الدجاج وتندهنو بهذيك الشرموله. اللي بقى لي تنزيد واحد شوية ديال الماء، غير شوية صافي، وتنعملو في الطاجين، ونديرو تقريبا شي 3 المعالق ديال زيت الزيتون. من الاحسن لما كانش عملو غير الزيت العادي. ودابا ما بقى لينا غير نعملو البصله فوق الدجاج. البصله تعملو على حسب عدد الافراد، على حسب نتوما شحال بيتو ديال البصله، تتقطعوها على هذا الشكل كيف تشوفوا معايا صافي، وتنديرها فوق الدجاج. ودابا تنعملو الزبيب. الزبيب انا درت 2 الانواع ديال الزبيب، بامكانكم تعملوا غير نوع واحد. تناخذوا دابا القرفه ونعملوها هكذا فوق البصله وفوق الزبيب باش الطاجين ديالنا من تيطيب تيتعلك وتيجي حلو. والسكر سنيده حتى هي غادي نديروها هكذا فوق الطاجين ديالنا. السكر والقرفه تيخلوه تيجي لذيذ بزاف بزاف وتيتعلك وتيجي رائع. صافي ما بقى لي غير نسد الطاجين ديالي ونديروه فوق العافية يطيب. كيف شفتوها ما ضفتش الماء، غير هذاك شوية تقريبا شي 2 المعالق كبار ديال الماء اللي جمعت بهم هذيك الشاموله. ما كاينش الماء لحقاش البصله راه تطلق ما شاء الله الماء. البنات وصلنا اخر الفيديو. الطويجين ديالنا ها هو كيف تيجي رائع، تيجي لذيذ بزاف بزاف، وتيجي معلك مع ديك القرفه والسكر، تتخلي هذيك التعليكه وهذاك المذاق بين المالح والحلو تيجي هائل هائل هائل. البنات غير جربوه. وغادي تشوفوا. نتمنى الفيديو ديال اليوم يكون نال اعجابكم، وان شاء الله نتلاقى معكم في وصفه جديدة وفيديو جديد ان شاء الله.